كلنا سمعنا على ازاي مجلس إدارة ليفربول اتعاملت في الملف بتاع محمد صلاح. كلنا بلا استثناء شفنا الموضوع دوت. وبرضه لو احنا رجعنا في تعامل مجلس إدارة النادي الأهلي مع ملف أكرم توفيق، هتلاقيه قمة الاحترافية. اللي هو ازاي؟ أقول لك. أنا ككولر مقتنع جدا بأكرم توفيق، ومقتنع جدا بلعبه كلاعب. يعني هو بيوفر لي كذا مركز، مش مركز واحد. وقت محتاج أكرم بلاقيه، في أي مركز بحطه بلاقيه. ليه اللي ليه وعليه اللي عليه. لو احنا خدنا بالنا من الحضن ده، بص كابتن محمود الخطيب بيعمل معاه ايه. بص كابتن محمود الخطيب بيتعامل مع ملف أكرم توفيق ازاي. طيب مجلس إدارة نادي الزمالك اتعاملت مع زيزو ازاي؟ بالغلط. صدروا للجماهير بتاع نادي الزمالك، صدروا للجماهير زيزو بيطلب كام، بيعمل ايه، بيسوي ايه. هل ده صح؟ هل دوت اصلا من باب الصح؟ لا طبعا مش من باب الصح. انت سلمت اللاعب بتاعك للجمهور، ودي كانت النتيجه. شوف النتيجه، شوف الفرق ما بين مجلس اداره محمد صلاح مع مجلس اداره ليفربول مع محمد صلاح. فرق شاسع. شوف التعامل بتاع مجلس إدارة نادي الأهلي مع أكرم توفيق. شوف بقى أنت التعامل مجلس إدارة نادي الزمالك مع زيزو. فرق شاسع، فرق يعني أنت مش هتلاقيه برضو. وهرجع أقول برضو تاني، نفس اللي حصل مع أحمد سيد زيزو برضو بيحصل دلوقتي حالا مع عبد الله السعيد. تاني مع عبد الله السعيد بقى تاني. يا رب الايام تكون بخير بس، ونعرف نفهم فن التعامل مع لعبتنا. يا رب نفهم فن التعامل مع لعبتنا. سلام.